هذا هو. وراهم صغارين. بارك الله فيك. لا ماشي معايا، ماشي معايا، لا لا ماشي معايا، مع بوتفليقه. وخلينا نزيد نطول باش نحميكم شويه. لا، جزيل الشكر، شكرا جزيلا.